إذاعة إرنا تأتيكم برامجنا في أيام الاثنين والأربعاء والجمعة من كل أسبوع على نفس هذا التوقيت على الموجة القصيرة بطول 25 مترا. كما يمكنكم متابعة بثنا على القمر الصناعي نايل سات على التردد 11678 على الاستقطاب الرأسي. إذاعة إرنا الدولية إذاعة إريترية مستقلة يشرف عليها صحفيون إريتريون مستقلون، ويأتيكم بثها من باريس. مستمعي الكرام، طبتم وطابت أوقاتكم أينما كنتم وحيثما يوصلكم بثنا لهذا اليوم الجمعة الموافق 8 مارس عام 2024. المستمعون الكرام، فيما يلي أقدم لكم نشرة الأخبار أبتدئها بالعناوين. شركة شنغهاي الصينية توقع عقدا مع الحكومة الإريترية لتركيب محطة للطاقة الشمسية بقدرة 30 ميجاوات في منطقة دقة محري. وزير الدفاع الأثيوبي يقول إنه يعمل على الترتيبات لتطهير المناطق التي تحتلها القوات الإريترية في إقليم التيغراي تنفيذا لاتفاق بريتوريا للسلام. وهجوم الحوثيين على سفن الشحن البحرية يؤدي إلى خسائر بشرية للمرة الأولى. كانت تلكم سيداتي سادتي عناوين الأخبار، وإليكم التفاصيل من إذاعة إرنا الدولية في باريس. وقعت شركة شنغهاي الصينية للطاقة وبناء الطاقة اتفاقية مع الحكومة الإريترية لتركيب محطة للطاقة الشمسية بقدرة 30 ميجاوات في منطقة دقة محري. وقالت الشركة في بيان لها على موقعها الإلكتروني إنها وقعت العقد في 28 فبراير الماضي لتنفيذ مشروع في إريتريا يركز على بناء الطاقة الشمسية وتخزينها. وأضاف البيان إن شركة شنغهاي لديها استثمار ضخم يركز على الطاقة في إريتريا يعتبر الأول من نوعه. وكان البنك الإفريقي للتنمية وشركاء آخرون ذكروا في وقت سابق بأنهم سيمولون مشروعا لتركيب ألواح الطاقة الشمسية في إريتريا لإنتاج 30 ميجاوات من الطاقة الشمسية. يذكر أنه في السنوات السابقة تم إنشاء مشروع مماثل بتمويل من الاتحاد الأوروبي في المنطقة الجنوبية بالقرب من عرزة. قال وزير الدفاع الأثيوبي أبراهام بلاي إنه يجري العمل لإيجاد حل لتطهير المناطق التي تحتلها القوات الإريترية في إقليم التيغراي تنفيذا لاتفاق بريتوريا للسلام. وقال في لقاء مع التلفزيون الحكومي إنه بعد الاتفاق الذي تم التوصل إليه مع الجبهة الشعبية لتحرير تيغراي في بريتوريا، سيقوم خبراء من الإدارات الإقليمية والاتحادية في تيغراي بجمع المعلومات من كل منطقة لإيجاد الحلول. فيما قالت إريتريا عبر بيان سفارتها في بريطانيا الأسبوع الماضي إن القوات الإريترية متواجدة في المناطق الإريترية، نافية بذلك التقارير التي تفيد بأن القوات الإريترية لا تزال في بعض أجزاء تيغراي. وبالرغم من أن وزير الدفاع الأثيوبي لم يذكر المناطق التي تحتلها القوات الإريترية، إلا أنه قال إنهم يعملون لاستعادة تلك القرى. في تصعيد جديد لأزمة البحر الأحمر بين الحوثيين والولايات المتحدة وبريطانيا، قال الجيش الأمريكي يوم الأربعاء إن سفينة شحن استهدفت بصاروخ باليستي مضاد للسفن على خليج عدن نتج عنه سقوط 3 قتلى وإصابة 4 آخرين على الأقل. وبحسب ما نقلت وكالة رويترز للأنباء عن القيادة الأمريكية، فإن الهجوم الصاروخي تسبب في أضرار جسيمة للسفينة. وكان مسؤولون بريطانيون قد صرحوا في وقت سابق الأربعاء بأن 2 من البحارة قتلا في الهجوم. إلى جانب ذلك، قال الجيش الأمريكي أيضا الأربعاء إنه نفذ ضربات جوية ضد طائرتين مسيرتين في منطقة يسيطر عليها الحوثيون باليمن، وذلك بعدما شكلتا تهديدا وشيكا للسفن التجارية والسفن البحرية الأمريكية في المنطقة. ويعد هجوم الأربعاء الأول من نوعه في إلحاق خسائر بشرية جراء عمليات استهداف السفن التي تشنها الجماعة. تجدر الإشارة إلى أن جماعة الحوثي كانت قد استهدفت سفينة الشحن البريطانية روبيمار في الشهر الماضي، مما تسبب في إغراقها كليا يوم السبت الماضي. هذا ويتعهد الحوثيون بمواصلة هجومهم على السفن الإسرائيلية أو المتجهة إلى إسرائيل تضامنا مع الفلسطينيين لحين وقف الهجوم الإسرائيلي على غزة وفك الحصار عن القطاع.
بهذا أصل إياكم مستمعي الكرام إلى ختام النشرة الإخبارية لهذا اليوم. وقتا طيبا أرجوه لكم مع متابعة بقية فقرات برامجنا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا.